قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله إلي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهده يا قلب ورفقا صل على محمد السلام عليك يا رسول الله قطع عيناي شوقا ولطيبة ذرفت